يلا يلا. نرى صوتين أطلقتهما الطائرات الحربية الإسرائيلية باتجاه المكان وجودها هو العدو الإسرائيلي ينفذ تهديده باتجاه هذا المبنى. وها هي سقوط الدخان السوداء الكثيفة المصاعد من هذا المبنى الذي تم الإثارة عليه. إذا غارة بصوتين، كنا سمعنا صوت إطلاق هذين الصاروخين من الطائرات الحربية باتجاه هذا المبنى. وها هي السيناريو الدخان وسقوط الدخان ترتفع من مكان سقوط هذا الصاروخ. وقد نجده العدو الإسرائيلي ساعات وعدوان الإسرائيلي صارت عدوان الصاروخ على السلاح الشرقية وعدوان الإسرائيلي على العاصمة لم ينشر أي تهديدات أخرى تتعلق كبيرة ثقيلة استخدمت فيها الصواريخ الثقيلة التي بلغ عددها صاروخان تقريبا. كنا قد سمعنا تحديثها خصوصا انها اتت بعد دقائق قليلة من دخول الطيران الحربي المعادي الكرواتية للمرة الأولى منذ اتفاق وقف إطلاق النار ومنذ انتهاء الحرب بين لبنان والإسرائيلي العام الماضي. عدوان إسرائيلي على الضاحية الجنوبية ببيروت بغارة من الطائرات الحربية يستخدم فيها الصواريخ الثقيلة. وكان قد سبق هذه الغارة 3 غارات تحذيرية تنبيهية أطلقت من خلالها الصواريخ والقنابل الصغيرة باتجاه نفس المبنى الذي تم تهديده. الآن الأكيد أن النيران اشتعلت من مكان العدوان، من مكان الاستهداف، حيث سقط الدخان الناتجة عن هذه أو هذا الحريق ترتفع الآن بشكل واضح من مكان سقوط هذا المبنى. وبالتالي الأمر لا يقتصر فقط على السيادة اللبنانية أو حتى على الاعتداءات الإسرائيلية، بل يتعلق أيضا بسيادة المباني التي تم استهدافها في الضاحية الجنوبية لبيروت. وبالتالي أيضا ازدياد المباني التي تحتاج إلى إعادة أعمار، وربما أيضا المباني التي تحتاج إلى إعادة تأهيل، وذلك في محيط مكان الاستهداف الذي حدث. إذن